اختي، avec tous mes respects، البنات هادو لم يديروا هاد العفايس vrai ماشي بنات. لم يديروا فيسبوك وميسنجر وتيك توك vrai ماشي بنات، وبالك ما عندهمش خوتهم وما عندهمش ماليهم اللي يحكموا فيهم. ورانا نشوفوا بزاف عفايس، البنات هادو ما هم كثروا نساء كثر من الرجال يا. انا تبان لي اختي قضية تاع حيا، و tellement المجتمع مد لهم الحق بزاف، تالوين وصلوا يديروا واحد صوالح بان لهم normal. تلقاها دير فيديو بالك مع خوها بالك مع باها و normal في الدار ما يهدرش. انا pour moi هذه زعما اختي دير فيديو تيك توك impossible، ما نقدش ولا مرتي هكا par exemple دير فيديو هكا تصاور منها impossible، ما كاش منها، هي ما عندناش.